سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر، لا حول ولا قوة إلا بالله. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. ربي إني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء؟ اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. يا حي يا قيوم، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الطول والعطاء، اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.